مطلع يقول أنا البارحة يا طول ليلي غدا ليلي. هذه يا طول العمر قصتها طلعت مرة أنا ناس من عبيدة في طلعة إلى كمير في 1/10/1414، يعني عيد رمضان، وأخذنا حوالي 3 أيام واستأنسنا نشامة وعلوم من زانة. وعندما رجعنا وتفرقنا تهيأت واشحنت عليهم وحطيت هذه القصيدة. قلت أنا البارحة يا طول ليلي غدا ليلي تبين الشمس ما تحت الأرقاد، يعد النجوم السارية والعرب ممسين وعد الأسامي، وارفع الصوت ونادي بتعب كيف فكري مع الصوت والتلحين، أجاوب حمام الورق واشدي مع الشادي، سرى النوم من عيني مع هجعة السالين، وصارت هجوس القلب سرداد مردادي، هواجيس وافكارا تشيب برمش العين تخليني اقصد لوماني بقصادي، ولولا الحياة هليت دمعي على خدين، وبكيت الرجال اللي لهم جد وامجادي ببكي عليهم، داري ان الدهر يومين وللعمر عند الله نهاية وميعادي، وببكي عليهم جعلهم كلهم حيين عسى الله يعديهم خطر كل حسادي، وانا ما بكيت الا على ربي الغالين، ولاني بحسب حساب عادل ونقادي، اقوله وانا ما عشت بين العرب مسكين، انا ابخس مصداري وانا ابخس ميرادي، ولا هي نفسي لو على السيف ابو حدين، اموت بشرف العيون مركوز لان هذه ورد الوفا مطبوق الصعب الصاعين، ومن لا نشد عني ماني عنه نشادي، معي ذاكره واحس والوصل قطع شين ولا خير بلي للمعرف جحادي، انا اقول يا قلبي تصبر الى بعدين برجوى الكريم من ليله العبد عبادي، متى الوضع يتحسن متى يدخل التحسين، متى نجتمع لو صدفة دون ميعادي، على الله متى بنقول هيا بنا ذا الحين، اسجل قدام معزتي عقب مقعادي، اسجل عدد رحلاتنا كلها واقين، ولا فيه يوم مرنا قلت لا عادي، وقمت اتمنى واطلب الله واقول امين يعودك يا عيد 94 ميلادي، نهار الاحد 1 والاثنين يوم 2 ويوم الثلاثاء 3 ايام الاعيادي مع الاربعاء عيد رمضان 94، تذكرت فيها خوة الربع الاجوادي، مسكنا طريق البرة الساعة 2 على 6 سيارات، والخط من قادي تجاه الشمال الله على 170 ورا تمير دون الشعب في فيرة الوادي، نزلنا صلاة العصر ديره وجو زين، عز الله لقانا ديرة جوها هادي، وانا بين ربع كلهم بلوها وافين وجهك حطان، ونعم ذولاك الاولاد شيوخنا ملدنا كل ابوهم يمين يمين 13 رجال رقم وعداد، سلامي عليهم عد غسلنا خلوتين وعدد ما جنا حبة سمر كل حصادي، سلامي عليهم عد من يسكنون الصين المضع وارد موسكو وسط بغداد، سلامي عليهم عد من ينطقون السين ونطق العرب الغين والصاد والضاد، سلامي عليهم عد من بيع بالتثمين وما بث التلفاز وعلم بهالرادي، وسلامي عليهم عد ساس الحجر والطين سلام من عطوره غرشة المسك والكادي، عدد من عرف ماجد وديجو بالارجنتين، وعدد ما صار المدرب رئيس النادي حقيقة 3 أيام تسوى 3 سنين، لها جلسة تغني عن الشرب والزادي، مزمين مرتاحين سالين متسلين سوالف وشب الضوء يندلها الغادي، الصومالي سمر النورة يقلب السارين على جالها مدخن ودله وبرادي، وممرنا قلنا هلا مرحبا واهلين تفضلوا، هذا سلمنا سلم الاجداد قحاطين مذكورين بالاصل مشهورين بالفعل، نعرف يوم حرب وجهادي، سلاطين عنتر نجد منا ومعروفين، وشيخ المشايخ شيخنا ثم الاكبادي لنا يشهد بن حميد والشيخ ابن حذلين، وكلنا عرف ذيب بن شالح وابن هادي نعم، والقبائل مثلنا والعرب دارين احد زور واحد مثل عنتر وشدادي وركزنا المصع قدام نمشي واحنا عجلين ومصاد، قلنا لك ابو عاش مصادي سلام. سابق صاحب.